ارخص طبعه 3 في 1 في مصر، وكمان تقدر تطبع وتنسخ بالاسود والملون. تعالوا مع بعض نعرفوا بطبيعه حلقه النهارده، وهي الكانون البيكسيما الام جي 2540 اس. ومن خلال حلقه النهارده هنعرف مع بعض مواصفات الطبعه ومميزات الطبعه وعيوب الطبعه. فلو يهمك الموضوع تابعني بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم اخواني؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده عن شرح مواصفات لارخص طبعه 3 في 1 في مصر، ومش في مصر بس، لا كمان ده في الشرق الاوسط، وهي الطبعه الكانون بيكسيما الام جي 2540 اس. واول حاجه هنبدا بيها هي مواصفات الطبعه. الطابعه الكانون البيكسيما الام جي 2540 اس تعتبر من عائله بيكسيما اللي هي الطابعات السائله. الطابعه دي 3 في 1. يعني ايه 3 في 1؟ يعني 3 اجهزه او 3 وظائف في جهاز واحد، طباعه وتصوير وسكانر. الطابعه الكانون بيكسيما الام جي 2540 اس تقدر توصلها من خلال الكابل اس بي اللي واصل ما بين الطبعه والكمبيوتر او اللابتوب. وللاسف الطبعه الكانون بيكسيما الام جي 2540 اس ما فيهاش خاصيه الواي فاي ولا فيها خاصيه الدايركت موبايل اللي هو الاتصال المباشر. الطابعه الكانون بيكسيما الام جي 2540 اس بيجي معاها خرطوشتين حبر، خرطوشه ملون وخرطوشه اسود. وارقام خراطيش الحبر هي الاسود 445 والملون 446. خراطيش الحبر تكفي الى ما يقارب 180 ورقه من ورق المستندات المدرسيه او الورق المذكرات المدرسيه، وليس الصور الفوتوغرافيه. يعني خراطيش الحبر اللي موجودين مع الطبعه لو انت هتستخدمهم في طباعه المذكرات المدرسيه فهتقعد معاك الى ما يقارب 180 ورقه. لكن لو استخدمتهم في طباعه الصور الفوتوغرافيه اللي هو الورق الجلوسي فهتقعد معاك ما يقارب الى 20 ورقه، لان الطبعه دي مخصصه للاستخدام المنزل. وكمان تقدر تعيد تعبئه الاحبار بعد نفاذ الحبر منها. حجم الورق اللي انت تقدر تستخدمه معاك من 65 جرام الى 280 جرام. اما اقصى حجم لمقاس الورق فهو حجم الاي 4. الطابعه الكانون بيكسيما الام جي 2540 اس مدعمه لجميع اصدارات الويندوز، ويندوز 7 ويندوز 8 ويندوز 10، ومدعمه لجميع اصدارات الماك. وبكده خلصنا مواصفات الطبعه الكانون بيكسيما الام جي 2540 اس. تعالوا نعرفوا مع بعض مميزات الطبعه دي. اول ميزه معانا ان سعرها رخيص جدا. تاني ميزه معانا ان حجمها صغير جدا ووزنها خفيف. تالت ميزه معانا ان استخدامها سهل وبسيط ومش معقد. رابع ميزه معانا وان حجم خراطيش الحبر اللي موجود في الطبعه الام جي 2540 اس تعتبر كبيره مقارنه بالطابعات الاخرى بنفس الفئه السعريه. ودلوقتي عرفنا مع بعض مميزات الطبعه، ودلوقتي جه ميعادنا مع عيوب الطبعه الكانون بيكسيما الام جي 2540 اس. واول عيب معانا ان سعر خراطيش الحبر غالي شويه. تاني عيب معانا ان خراطيش الحبر بتطبع الى ما يقارب 180 ورقه، وبالتالي خراطيش الحبر هتكون مكلفه شويه. تالت عيب معانا انك لو ركنت الطبعه دي لفتره بدون ما تستخدمها والفتره دي اكتر من شهرين ففي الحاله دي هتحصل مشكله لخراطيش الحبر وهتضطر انك تشتري خراطيش حبر جديده. يعني من الاخر ما تركنش الطبعه. ورابع عيب معانا الكابل اليو اس بي اللي واصل ما بين الطبعه والكمبيوتر غير مرفق مع الطبعه. وخامس عيب معانا ان الطبعه دي ما فيهاش خاصيه الطباعه من خلال الواي فاي ولا فيها خاصيه الاتصال المباشر، فبالتالي مش هتعرف تطبع من موبايل ولا اللابتوب ولا التابلت الا من خلال الكابل يو اس بي. سادس عيب معانا ان الطبعه ما فيهاش شاشه نهائيا، فبالتالي استخدامها هيبقى بسيط. وفي اكتر من سؤال مشتركين كتير بيسالوه لي، واول سؤال هو خراطيش الحبر بتتعبى كم مره؟ اقدر اجاوبك على السؤال ده واقول لك ان الخراطيش الحبر ملهاش عدد معين ان تتعبى كم مره. هو فعلا خراطيش الحبر بتتعبى، لكن كم مره معرفش. تاني سؤال هو هل الطبعه دي اقدر اطبع عليها صور فوتوغرافيه او صور عاليه الجوده؟ اقدر اقول لك انك تقدر تطبع عليها صور فوتوغرافيه، بس حابب انبهك من نقطتين مهمين جدا. واول نقطه هي ان خراطيش الحبر بدل ما تطبع معاك 180 ورقه هتطبع معاك ما يقارب 20 ورقه، يعني هتكون مكلفه وغير اقتصاديه بسبب صغر حجم خراطيش الحبر، لان الطبعه دي مخصصه للمنزل والاستخدام البسيط وطباعه وتصوير المذكرات المدرسيه. وتاني نقطه معانا ان جوده الصور الفوتوغرافيه مقبوله بس مش ممتازه. في طبعات تانيه مخصصه للصور الفوتوغرافيه وافضل منها، وهي اي طبعه بتشتغل بنظام 5 خراطيش حبر فاكتر. لكن الطبعه الكانون بيكسيما الام جي 2540 اس بتشتغل بنظام خرطوشتين حبر. طب مين اللي اقدر انصحه بشراء الطبعه الكانون البيكسيما الام جي 2540 اس اللي هيقدر يطبع من ورقه الى 5 ورقات في اليوم، ويكون الورق الدوكمنت اللي هو الورق المذكرات المدرسيه
وهي البلان بيبر. وما انصحش ولا الشركات ولا المكاتب ولا المؤسسات ولا اي شخص بيطبع اكتر من 5 ورقات في اليوم انه يشتري الطبعه الكانون بيكسيما الام جي 2540 اس، لان المشكله اللي هتواجهه في الطبعه هي الاحبار، والطبعه دي مصنعه خصيصا للورق الضروري مش الاساسي. يعني ايه الكلام دوت؟ يعني مثلا انت معاك دلوقتي 5 ورقات وعاوز تطبعهم في وقت ان مفيش جنبك ولا مكتبه ولا قرطاسيه بالخليجي، يعني فوقتها بتضطر تطبع على الطبعه الكانون دي. لكن لو معاك ملزمه كامله واوراق كتير وعاوز تطبعها على الطبعه الكانون بيكسيما الام جي 2540 اس، ففي الحاله دي ممكن الحبر يخلص معاك في اقل من 5 ايام، فبالتالي الحبر هيكون مكلف جدا ليك. يعني ملخص الكلام، الطبعه دي ما ينفعش تبقى طبعه اساسيه بسبب ان خراطيش الحبر بتطبع عدد قليل جدا من الاوراق. لو انت حاسبها انك هتشتري الطبعه دي عشان توفر في تعبئه الاحبار، فانا حابب اوصل لك معلومه ان الطبعه هتتعبك جدا، وكمان تعبئه الاحبار مش عمليه ومش ابديه. فلو انت نجحت في تعبئه الحبر المره دي، المره اللي جايه في التعبئه ممكن ما تشتغلش معاك. لو انت معاك بادجت قليله شويه وعايز تشتري الطبعه دي مفيش مشكله، بس انا نصيحتي استنى شويه وجمع مبلغ اكتر وتشتري اي طبعه من عائله كانون بيكسيما الجي سيريز، اللي هي الطبعات بنظام الخزانات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر، لانها اوفر بكتير قوي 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 من اي طبعه بتشتغل بنظام الخرطوشتين حبر. واي طبعه في كانون بيكسيما الجي سيريز بتكون ضعف الثمن بتاع الطبعات اللي بتشتغل بنظام الخرطوشتين حبر، بس هتشتري دماغك من موضوع ان كل شويه الحبر يخلص. وانا هسيب لكم تحت في الوصف رابط عن افضل طبعه الكانون بيكسيما جي سيريز لعام 2021. وقبل ما اقفل معاكم الحلقه عاوز اوصل لكم لمعلومه مهمه جدا. لو انت هتشتري طبعه سعرها رخيص عشان تشتغل عليها شغل قوي جدا، ففي الحاله دي ممكن تكره الطبعه وتكره كمان الشركه المنتجه للطبعه، لان الشركه المنتجه للطبعه زي ما هي منتجه لطبعات بفئه سعريه رخيصه، هي نفس الشركه منتجه للطبعات بفئه سعريه متوسطه، هي نفس الشركه المنتجه للطبعات بفئه سعريه عاليه جدا. يعني لو اشتريت طابعه من فئه متوسطه عشان تشتغل بيها شغل بسيط، فهي في المستقبل هتفيدك حتى لو هي مش هتفيدك دلوقتي. افضل بكتير انك تشتري طابعه بفئه سعريه رخيصه وتتعبك في الحبر والدعم والصيانه. ودي كانت موضوع حلقه النهارده، اتمنى تكونوا استفدتوا منه، اتمنى الموضوع يكون نال عجبكم. مستني اي استفسار لكم بخصوص طباعه كانون. كان معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.